السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبطال تالتة إعدادي. إن شاء الله هنبدأ النهاردة جرامر يونت 7 ليسن 1 و 2. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نبدأ بسم الله. طبعا النهاردة عندنا جرامر مهم جدا وسهل إن شاء الله، واخدينه قبل كده في سنة تانية. بيتكلم طبعا عن حاجة اسمها used to، حاجة اسمها used to. طبعا عايزك تركز كده وتصحصح، لان الدرس ده سهل جدا والمفروض ان انت ما تغلطش فيه باذن الله في اي سؤال عليه. طبعا used to معناها اعتاد ان، used to معناها اعتاد ان، used to معناها اعتاد ان، ولازم اجيب بعدها infinitive، لازم اجيب بعدها على طول فعل في المصدر. يبقى used to معناها اعتاد ان، used to معناها اعتاد ان، ولازم اجيب بعدها infinitive. طب يا مستر بستخدم used to ليه؟ طبعا used to بستخدمها للتعبير عن عادة كانت تحدث في الماضي لكنها لا تحدث الآن. شخص كان متعود اللي هو يعمل شيء في الماضي بس دلوقتي ما بقاش يعمله. جميل. طبعا بستخدم هنا كلمة used to. قلنا used to اعتاد أن، used to معناها اعتاد أن، ولازم أجيب بعدها infinitive، لازم أجيب بعدها فعل في المصدر، لازم أجيب بعدها فعل في المصدر. مثلا تامر used to play football. يعني تامر اعتاد أن يلعب كرة القدم. تامر اعتاد أن يلعب كرة القدم. طبعا تامر الفاعل، used to أنا قلت يعني used to. طبعا used to معناها اعتاد أن، used to معناها اعتاد أن، وجبت بعدها play فعل في المصدر اهو، used to play، used to play يعني اعتاد أن يلعب فوتبول كرة القدم. طب تامر دلوقتي بيلعب كرة القدم ولا خلاص ما بقاش عنده وقت اللي هو يلعب كرة قدم؟ طبعا دلوقتي ما بقاش يلعب كرة قدم، لأن أنا قلت used to بستخدمها عشان أعبر عن شيء الشخص اعتاد فعله في الماضي لكنه لا يفعله الآن، لا يفعله الآن. طيب مثلا I used to live in Alex. يعني أنا اعتدت أن أعيش في الإسكندرية. هنا أنا دلوقتي كنت بعيش في اسكندرية، طب دلوقتي ممكن أعيش في كايرو في القاهرة أو أي مكان آخر. هنا I used to، قلنا يعني إيه used to يا رجالة؟ قلنا used to معناها اعتاد أن، used to معناها اعتاد أن، جبت بعدها live ده فعل في في المصدر. يبقى used to بكل بساطة في الإثبات بجيب بعدها infinitive. used to معناها اعتاد أن، used to اعتاد أن، وبجيب بعدها infinitive. used to اعتاد أن وبجيب بعدها فعل في المصدر. طب ليه بستخدمها؟ عشان أعبر بيها عن شيء الشخص اعتاد فعله في الماضي لكنه لا يفعله الآن. الشخص اعتاد فعله في الماضي لكنه لا يفعله الآن. كده خدنا used to في الإثبات، خدنا used to فين؟ في الإثبات. طيب لما أجي أنفي used to، لما أجي أنفي used to هنفيها إزاي؟ ركز كده معايا. برضو ببدأ بالفاعل وهجيب didn't use to ثم الانفينيتيف. تاني لما اجي انفي used to يا سنة تالتة هنفيها ازاي؟ didn't use to، didn't use to يعني didn't use to معناها لم يعتاد على، لم يعتاد على didn't use to، didn't use to لم يعتاد أن أو لم يعتاد على. خلي بالك أنا جيت في النفي قلت didn't use، شلت الدي لأن طبعا didn't لازم يجي بعدها infinitive. didn't use to لم يعتاد أن أو لم يعتاد على، وبرضه لازم أجيب بعدها infinitive، لازم أجيب بعدها infinitive. مثلا
I didn't use to eat salad. طبعا أنا لم أعتاد أن أكل السلطة. طيب طبعا ده لما كان في الماضي. طب أنا دلوقتي أنا لم أعتاد أن أكل السلطة، معنى كده إن أنا ما كنتش باكلها في الماضي. طب دلوقتي بقيت أكلها. هنا I didn't used to. قلنا يعني didn't used to لم يعتاد على. طبعا جبت بعد didn't used to eat، ده فعل في الايه؟ في المصدر، فعل في المصدر. يبقى didn't used to لم يعتاد على. didn't used to لم يعتاد على. كده احنا قلنا used to في الإثبات، وقلناها في النفي. في الإثبات وفي النفي، في الإثبات وفي النفي. طيب مثال تاني للنفي ممكن أقول هاني didn't used ولا use؟ الشاطر بقى اللي واخد باله، قلنا طالما في didn't موجودة بقول use. didn't used to have a car. يعني هاني لم يعتاد على أن يكون لديه سيارة. ما كانش عنده سيارة في الأول، طب دلوقتي بقى عنده سيارة. هنا هاني الفاعل اهوت، جبت بعد كده didn't used to. قلنا يعني ايه didn't used to؟ لم يعتاد أن أو لم يعتاد على. وجبت بعدها have، جبت بعدها have، ده فعل في الإيه؟ في المصدر. جميل. طيب بعد كده هندخل على ثالث حاجة. لما أجي أعمل سؤال بهل مع used to، إيه القاعدة بتاعتي يا سنة ثالثة؟ أول حاجة ببدأ بدid، ببدأ بدid، وبجيب بعدها السبجكت اللي هو الفاعل. بعد كده used ولا use؟ يا مستر طالما في did موجودة بجيب use، وطبعا لازم اجيب بعدها to ثم الانفينيتيف. طب يا ترى هيبقى معناها ايه؟ هيبقى معناها هل اعتاد أن. هيبقى معناها هل اعتاد أن أو هل اعتاد على. ده كده سؤال بهل. يبقى مثلا did you used ولا use؟ يا مستر طالما في did موجودة بجيب use. to did you use to get up early؟ يعني هل اعتدت أن تستيقظ مبكرا؟ طبعا هنا ده كده سؤال بهل. بدأت بمين؟ بدid، وجبت بعدها يو ده الفاعل، وبعد كده كلمة used to اعتاد أن، وبعدها كلمة get. طبعا get ده جاية هنا infinitive. طب ليه هنا جبتها infinitive؟ لأن بعد used to بجيب المصدر، طب لو أنا هجاوب على سؤال زي ده هجاوب أقول إيه بقى؟ أقول مثلا yes I did، نعم أنا اعتدت على ذلك. أو ممكن أقول no I didn't، يعني أنا لم أعتاد على ذلك. كده قلنا used to في الإثبات اعتاد أن وبجيب بعدها infinitive، وفي النفي didn't used to معناها لم يعتاد أن أو لم يعتاد على. وقلنا ثالث حاجة في السؤال بهل ببدأ بدid والفاعل وused to والinfinitive، معناها هل اعتاد أن أو هل اعتاد على. آخر جزئية معايا لما يجي أعمل سؤال بأداة استفهام، ببدأ بأداة الاستفهام بتاعتي الكويستشن وورد بتاعتي، واجيب بعد كده كلمة did، وبعد كده الفاعل ثم used to والinfinitive، used to والمصدر، والمصدر.
لو انت خدت بالك كده السؤال بهل كان بيبدأ بدid واجيب بعدها الفاعل ويوز تو والانفينيتيف. طب ده كده سؤال بهل. طب لما احب اعمل سؤال بأداة استفهام كل اللي هزوده أداة الاستفهام وبجيب بعد كده did والفاعل ويوز تو والانفينيتيف. مثلا اقول where did you use ولا used؟ طالما في did بجيب use. to where did you use to live؟ يعني أين اعتدت أن تعيش؟ where did you use to live؟ أين اعتدت أن تعيش؟ ممكن أجاوب عليها مثلا I used to live in Cairo. يعني أنا اعتدت أن أعيش في القاهرة. أنا اعتدت أن أعيش في القاهرة. طيب عايزك بقى تركز معايا في الإيه؟ في الملحوظتين دول. مثلا I used to get up early but now I والجملة دي I used to be fat but now I eat. طبعا السؤالين دول مهمين جدا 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 عشان بيجيلك في الكومبليت. أنا اعتدت أن أستيقظ مبكرا. أنا اعتدت أن أستيقظ مبكرا. لكن الآن هنا كلمة but now دي هي أساس السؤال نفسه. but now معناها ولكن الآن. أنا اعتدت أن أستيقظ مبكرا ولكن الآن. طبعا المفروض أجيب بعد but now أجيب بعدها جملة مضارع بسيط present simple. طيب هنا الجملة دي مثبتة اللي هي used to، يبقى لازم اللي يجي بعد but now لازم يكون منفي. لازم يكون منفي. طيب أنا اعتدت أن أستيقظ مبكرا لكن الآن لا أستيقظ مبكرا. هنا لازم أجيب بعد but now حاجة من الاتنين، يا إما don't يا إما doesn't. يا don't يا doesn't. طبعا don't بتيجي مع الجمع و doesn't بتيجي مع المفرد. هنا مين اللي موجود؟ طبعا الموجود I، يبقى هنا الإجابة الصح بتاعتي هتبقى don't. هتبقى don't. يعني أنا اعتدت أن أستيقظ مبكرا ولكن الآن لا أستيقظ مبكرا. أهم حاجة إيه هنا اللي جاي بعد يوز تو سنة تالتة؟ كلمة get. طبعا get ده فعل عادي جدا، يبقى لما أجي أنفيه يبقى هنفي يا إما ب don't يا إما ب doesn't، يا don't يا doesn't. وطبعا هنا I عندي يبقى تاخد don't. طب لو بدل I جايب لي هي، يبقى لو جايب لي هي في الحالة دي هجيب لو جايب لي هي طبعا او شي او ات او اي اسم مفرد في الحالة دي بختار طبعا doesn't. بختار doesn't. الجملة الثانية I used to be fat. انا اعتدت ان اكون سمين. but now برضو عندي نفس الفكرة كلمة but now ولكن الآن. طيب هنا هختار ايه؟ هقول don't برضو زي الجملة اللي فوق ولا لا؟ لو انت لاحظت كده في الجملة اللي فوق قلت I used to get. طب هنا I used to be. في فرق ولا مفيش؟ في الجملة الأولى used to جه بعدها فعل عادي، إنما في الجملة الثانية used to جه بعدها be. طبعا be معناها يكون. طيب أنا اعتدت أن أكون سمين. أنا كنت تخين في الماضي but now ولكن الآن
لا أكون. طب لما أجي أنفي بي هنفيها إزاي؟ طبعا بي بنفيها يا إما am not يا إما is not يا إما are not. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبطال تالتة إعدادي. إن شاء الله هنبدأ النهاردة جرامر يونت 7 lesson 1 و 2. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نبدأ بسم الله. طبعا النهاردة عندنا جرامر مهم جدا وسهل إن شاء الله، واخدينه قبل كده في سنة تانية. بيتكلم طبعا عن حاجة اسمها used to، حاجة اسمها used to. طبعا عايزك تركز كده وتصحصح، لان الدرس ده سهل جدا والمفروض ان انت ما تغلطش فيه باذن الله في اي سؤال عليه. طبعا used to معناها اعتاد ان، used to معناها اعتاد ان، used to معناها اعتاد ان، ولازم اجيب بعدها infinitive، لازم اجيب بعدها على طول فعل في المصدر. يبقى used to معناها اعتاد ان، used to معناها اعتاد. طبعا بعد ما شرحنا الجرامر يلا بينا نحل الاكسرسايز اللي عليه من كتاب المعاصر. طبعا جايب لي اول حاجه الكومبليت كوريكت. هنحل الايه؟ نمبر 1 I used to play، انا اعتدت ان العب in the park في الحديقه هنا I was a child عندما كنت ايه؟ طفل. طبعا مش هينفع use يبقى used، يبقى اول واحده هتبقى used، وطبعا موجود كلمه to. نمبر 2 my father didn't used to، my father didn't used to. طبعا اتفقنا ان طالما في didn't موجوده بجيب use، بشيل الدي يبقى use. نمبر 3 we used to، احنا اتفقنا ان used to لازم اجيب بعدها infinitive، بعد used to لازم اجيب مصدر. هنا going ده كده فيرب في ing، المصدر من going كلمه go. He not use to drink tea. طبعا هنا جايب لي not use يعني بيقول لي انفي used to. طب انا بنفي ازاي used to؟ بنفي used to ب didn't use to. He not used to drink tea. طالب مني هنا انفي used to، احنا اتفقنا used to عشان انفيها يبقى didn't use to، didn't use to معناها لم يعتاد ان، يبقى هنا الإجابة تبقى didn't use to، didn't use to. my brother used to، طبعا مش هينفع used to لوحدها يبقى used، يبقى use أحط لها دي. there use be a park here يعني كان معتاد إن يكون في حديقة هنا but now ولكن الآن it's gone ما بقتش موجودة. طبعا there المفروض اجيب used to والمصدر، هنا الراجل جايب لي use بس يبقى المفروض used to be، used to be. where you used to visit ancient sites يعني هل اعتدت ان تزور المواقع القديمة؟ طبعا طالما في used to لازم اجيب قبلها did، لازم اجيب قبلها did، ما ينفعش لا was ولا where يبقى did. طيب did the player هل اللاعب used to، احنا اتفقنا طالما في did موجوده بجيب used ولا use؟ طبعا طالما did موجوده بجيب use. he doesn't used to be rude، he doesn't used to هو لم يعتاد ان يكون وقح. طبعا لما اجي انفي used to بنفيها didn't use to، يبقى هنا الاجابه الصح هتبقى didn't، الاجابه الصح هنا هتبقى didn't. طيب the team not used to برضو لسه قايلينها نفي used to didn't use to، يبقى هنا هقول didn't use to، didn't used to لم يعتاد على. people used to admired
قلنا بعد used to لازم اجيب infinitive، يبقى مش admired، لا هتبقى admire. we didn't used، قلنا بعد didn't لازم اجيب use، يبقى didn't use مش هتبقى used. بسنت used train، بسنت used train. طبعا used لازم اجيب بعدها to والمصدر، يبقى هنا الاجابه الصح هتبقى used to train، يبقى used to train يعني اعتادت ان تتدرب. I used to be lazy، انا اعتدت ان اكون lazy كسول. but now ولكن الان I don't، لا هنا اللي جاي بعد used to be فعل يكون، طالما في be بعد used to بن فيها يا اما am not يا is not يا are not. طبعا هنا I تاخد am not، am not، يبقى used to خلاص لو جه بعدها او معاها but now لو الاولى مثبته تبقى الثانيه منفيه. واهم حاجه ركز جاي بعد used to لازم اجيب، لو جايب لي be يبقى نفيها يا am not يا is not يا are not. he used to arrive early، هو اعتاد ان يصل مبكرا. now الان he ايه؟ نفس الفكره، طبعا he used to arrive. اللي جاي لي هنا بعد used to arrive ده فعل عادي مش be، طالما فعل عادي يبقى فيه طبعا يا don't يا doesn't. هنا عندي هي تاخد don't ولا doesn't؟ طبعا هي تاخد doesn't، يبقى الإجابة الصح doesn't. Where do you used to live؟ أين اعتدت أن تعيش؟ عندنا كلمة used to، طالما إيه used to لازم أجيب معاها did. she uses to، طبعا مفيش حاجة اسمها uses to، أمال إيه بقى؟ used to، يبقى هنا used و to موجودة. they're used to being، احنا اتفقنا بعد used to لازم أجيب الانفينيتيف، الانفينيتيف من being يبقى be معناها يكون. when I was 10، عندما كنت في العاشرة I used going، طبعا used لازم اجيب بعدها to والانفينيتيف، يبقى to الانفينيتيف من كلمة going يبقى go. how did you used، how did you used، طبعا طالما did موجودة اجيب الانفينيتيف تبقى use. بعد كده ندخل على الريرايت. عايزك تركز جدا معايا في الرايت لانه مهم جدا وان شاء الله يكون سهل. He used to ride his bike to school، هو اعتاد ان يركب دراجته الى السكول الى المدرسة. طالب مني كلمة not، يعني بيقول لي انفي used to، انفي used to، طبعا عشان انفي used to didn't use to. طيب يبقى he didn't use to ride، واكمل باقي الجمله بتاعتي اللي هي ايه؟ his bike to school، يبقى هو لم يعتاد ان يركب دراجته الى الايه؟ المدرسه. نمبر 2 she used to live in Luxor، هي اعتادت ان تعيش في الاقصر. طلب مني where، طالما طلب مني where دي اداه استفهام، يبقى لازم امشي على القاعده بتاعه تكوين السؤال مع used to. ايه قاعدتها نفتكر مع بعض؟ اداه الاستفهام did فاعل used to والانفينيتيف، اداه استفهام did فاعل used to والانفينيتيف. طيب يبقى هقول where، انا قلت هجيب بعدها did. طيب فين السبجكت فين الفاعل؟ she، يبقى where did she، وبعد كده هجيب used to والانفينيتيف، يبقى where did she use to. المصدر بقى ايه؟ كلمة live. طب بالنسبة لكلمة in Luxor طبعا هشطب عليها لأن ده هي دي الإجابة بتاعتي، يبقى where did she used to live. نمبر 3 no he didn't used to travel alone، يعني لأ هي أو هو لم يعتاد أن يسافر alone بمفرده.
طالب مني did. برضو طالما طلب مني ابدا بدid يبقى كده بحول ايه الجمله دي الى سؤال بهل. سؤال بهل ايه قاعدتها؟ ببدا بدid والفاعل used to والانفينيتيف. did فاعل used to والمصدر. يبقى هشرب اول حاجه على نو، يبقى هقول did. طبعا هجيب he، يبقى did he use to. يبقى هل هو اعتاد to travel أن يسافر alone بمفرده؟ هل هو اعتاد أن يسافر بمفرده؟ نمبر 4 رشوان trained hard. يعني رشوان trained يعني تدرب بجد when he was a player عندما كان لاعب. طالب مني كلمة used. خلي بالك بقى من الايه؟ من القاعدة دي. هنا جايب لي trained ده فعل في الماضي. جميل. يبقى طالب مني used. يبقى هقول رشوان used. طبعا اتفقنا used لازم اجيب بعدها to، يبقى used to. طيب trained هجيب منها الانفينيتيف، يبقى اعتاد ان يتدرب. يبقى معنى اللي هو اتدرب يعني اعتاد ان يتدرب. used to train hard when he was a player لما كان لاعب. She visited Luxor when she was young. هي زارت الأقصر عندما كانت صغيرة. طلب مني برضه used. نفس السؤال اللي فوق اللي احنا لسه حلينه. معنى هي زارت الأقصر يعني اعتادت أن تزور الأقصر. يبقى هقول she used to visit. يبقى she used to visit معناها اعتادت أن تزور طبعا الأقصر when she was young. الأقصر عندما كانت صغيرة. He used to speak French well. He used to هو اعتاد أن يتحدث اللغة الفرنسية well جيدا. طلب مني did يعني هعمل سؤال بهل. ايه قاعدتها؟ هبدأ بدid واجيب بعد كده الفاعل. من الفاعل؟ he. من الفاعل he. يبقى did he use to. هل هو اعتاد أن speak French well؟ هل هو اعتاد أن يتحدث الفرنسية جيدا؟ السؤال اللي بعده he was in the habit of helping people. هو كان من عادته مساعدة الناس. هو كان من عادته مساعدة الناس. طالب مني هنا كلمة used to يعني اعتاد أن. هشطب عليه بقى؟ هشطب على was in the habit of. هشطب على was in the habit of لأنها بتديني نفس الإيه؟ المعنى. وهقول he used to. هو اعتاد أن. طبعا هقول helping ولا هقول help؟ طبعا اتفقنا ان used to لازم اجيب بعدها infinitive. يبقى he used to help. هو اعتاد ان يساعد البيبل الناس. اللي بعده when he was young he swam in the sea. عندما كان صغير هو سبح في البحر. طلب مني used to نفس الفكرة اللي قبل كده. معنى اعتاد او معنى سبح في البحر يعني اعتاد ان يسبح. يبقى الجملة الأولى زي ما هي. هاجي في الجملة التانية هقول he used to. هجيب الانفينيتيف من كلمة swam اللي هي swim in the sea. يبقى هو اعتاد أن يسبح في البحر. نهى no longer travels abroad. نهى لم تعد تسافر للخارج. نهى لم تعد تسافر للخارج. يبقى هي كانت متعودة تسافر إيه للخارج بس دلوقتي ما بقتش تسافر. طيب طالب مني used to. يبقى هقول نهى used to. نهى used to. طبعا travels ولا travel؟ يبقى travel abroad. يبقى نهى اعتادت أن تسافر الخارج. I played tennis when I was 10. أنا لعبت تنس عندما كنت في العاشرة. طالب مني what؟ ماذا؟
يبقى كده طالب مني اكون سؤال بأداة استفهام. يبقى ماذا اعتدت ان تلعب؟ يبقى هقول ايه بقى؟ what يبقى what did you use to play؟ يعني ايه what did you use to play؟ ماذا اعتدت ان تلعب؟ السؤال اللي بعده It was my brother's habit to cycle to school. كانت من عادة أخويا اللي هو يركب الدراجة إلى المدرسة. طالب مني used to. طبعا هشرب على it was my brother's habit، بس قبل ما أشرب عليها كلها يبقى هاخد منها my brother. يبقى هقول my brother أخويا اعتاد أن، يبقى used to. أخويا اعتاد أن سايكل، أن يركب الدراجة إلى المدرسة. It was her habit to arrive late، يعني كان من عادتها اللي هي تصل متأخرا. طبعا هشطب على it was her habit to، بس طبعا خلي بالك هنا كلمة her، يعني هبدأ بشي، يبقى she used to، هي اعتادت to arrive، أن تصل late متأخرا. يبقى هنا she used to وجبت بعدها الانفينيتيف. كده احنا حلينا مع بعض الاكسرسايز الخاصة بيوزد تو كتاب المعاصر. يا رب تكونوا فهمتوا كويس، ويا ريت نذاكر حلو ونراجع باستمرار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.